أيا امرأة إني أرجوك اقتربي قليلا لكي ينتصر الفرح على الحزن في قلبي، وتنسحب وتنسحق وتنهزم كل الأحزان. إني بك قد أزهر، قد تتحقق مسرعة جميع أحلامي. إني في صدرك غرقان إن بيذا دفئا وحنان. إني في قربك مجنونا كطفل يحتاج عناق. إني في عيناك ولدت كبرت ترعرعت، وتعلمت عشق عيناك، حتى الحزن عندما تمرين من جانبه يرقص فرحا.